فتأسيس المجتمع بمعنى الكلمة، المجتمع الحقيقي يؤسس على الصدق. هل ممكن تجد في مجتمع محترم راقي الإعلام بتاعه كذاب؟ قليلا ما، أو الغالبية أن يكون صادق. لأنه كيف يؤسس مجتمعا حضاريا صحيحا على الكذب؟ مستحيل. يعني لما يكذب في قطاع التعليم يبقى مجتمع فاشل، ولما المسؤولين يكذبون مثلا في الإعلام هو مجتمع كله شائعات وكله كذب. يعني الحقيقة أنت لمسها قدام عينك في أرض الواقع وهو يطلع يكذب. هو أصلا كذاب يكذب، يعني هو لا يستحي من نفسه، ناهيك إن هو يستحي منك أو من غيرك. لأن الذي يكذب لا يستحي من نفسه، لأنه لو استحى من نفسه ما كذب والله. بل أحيانا يكون بجح حتى في كذبه، يكون متبجح في تغيير الحقائق والزي. لذا لا يبنى مجتمع